السلام، كي دايرين؟ بخير، كنتمنى تكونوا كاملين مزيانين. لقيتوني دابا يلاه فقت بكري، دابا راه شي 7:30 تاع الصباح. Donc علاش مع اليوم واحد le jour spécial؟ اليوم عندي اول نهار في le stage، donc غادي نمشي وغنشوفوا الاجواء كيفاش غادي يكونوا دايرين وكاع داكشي. Donc نهبط بعدا، اول حاجة نفطر، نبدل حوايجي، نشوف اشنو خاصني ندي معايا ومن بعد نمشي. المهم سلام، لقيتوني دابا يلا خرجت من الدار. دابا انا غادي لل stage، غادي نشوف شي طاكسي ولا شي حاجة باش نمشي. عندي stage مع 9، دابا راه 8:45. هذا مكان. الصراحة كنحس بواحد الاحساس غريب مع اول نهار في stage وداكشي كاع كامل. Donc كتبدا تعرف على ال domaine de travail كيفاش داير، كتعرف زعما le métier d'ingénieur كيفاش غادي يكون داير. Donc هذا ما كان، خليكم معايا نمشيو نشوفوا الاجواء كيفاش غادي يكونوا، وهذا ما كان. دابا يلاه وصلت، دابا انا قدام ال chantier كنتسنى l'ingénieur زعما باش انه يجي، l'ingénieur اللي غادي يستاجي ليا. Donc هذا مكان، انا نوريكم زعما ال chantier فين جا وكيفاش دايرة البلاصة. Donc voilà، هذا هو ال chantier جات هنايا. المهم دابا هنايا في l'OCP كاينين بزاف تاع les entreprises اللي كيكونوا مجموعين. دابا مثلا هنايا مكتوبة TGCC، مع انا داير stage مع TGCC. في بلاصة اخرى كتلقاو مثلا SGTM و autres entreprises، بحال كاين واحد التجمع تاعهم هنا. Voilà، هذا هو البيرو، هنا معلقين des plans. قاعد كنت كنشرب في القهوة تاعتي. Voilà، donc بالنسبة لهاد stage زعما علاش درت stage وداكشي، حنا في HTP c'est obligé باش اننا كنديرو stage في la fin d'année، في première année، deuxième année. المهم première année كيكون عندنا un stage d'observation اللي كيتعرف فيها l'élève على اي حاجة بخصوص ال métier تاعو، le domaine d'ingénierie، زعما اشنو كيتسناه. Donc هذا c'est un stage d'observation وانا دايرو مع TGCC. Donc pour le sujet، دابا انا ملي جيت normalement كان ال sujet هو la construction تاع واحد l'école française internationale هنا في بنكرير، mais بالنسبة لل maître d'ouvrage هو UM6P، maître d'ouvrage délégué هو GESAB، وبالنسبة l'entreprise اللي مكلفة هي TGCC. Donc انا مع TGCC. وبالنسبة لهذا وبالنسبة لل sujet كيف قلت لكم كان هو la construction ديال école française internationale، ولكن دابا انا ملي جيت اصلا l'école déjà مبنية، يعني بقاو ليهم غير شي حوايج بساط انهم يديروهم، اما lycée déjà مبني. Donc ما عرفتش واش غادي يبقى عندي le même sujet ولا غادي يتبدل ولا، وغادي نكون كنستاجي في bureau chantier، يعني ماشي غير chantier ولا غير bureau، donc bureau chantier. Donc هذا مكان، وحتى يجي زعما السيد ونشوف اش غندير. سلام، جا l'ingénieur وداكشي صافي. Normalement اليوم انا ما غاديش نبدا في ال chantier puisque باقي ما عنديش داك اللباس تاع ال chantier، casque و gilet وداكشي. Peut-être غدا غادي نقدر نبدا وصافي. دابا قاعد كنتسنى في هذا، قاعد كنتسنى في l'ingénieur، هادوك راهم مشاو لل chantier حتى يجي. صافي كيف قلت لكم puisque الاخرين مشاو لل chantier، donc انا قاعد كنتسنى فيهم حتى يجيو ونشوف شنو غادي ندير ولا. Donc هذا ما كان. دابا هنايا ها هو، دابا هنا فين كاينين هادوك. الادارات وداك ما عرفتش شنو هما. انا هاني جالس هنا، voilà، انا ها هما ادواتي، جالس كنشرب قهوه، جالس هنايا، البيرو خاوي. دابا ال chantier راه هو فين جا؟ تما فين كاين ال chantier، صافي، وانا جالس غير هنا راسي. ها نتوما، نجيو لهاد l'affiche نشوفو هنا شنو كاين. donc هنا كاينه TGCC، donc TGCC هي l'entreprise. بالنسبة لتما جازا مع هي ال maître d'ouvrage délégué، و IM6P هي ال maître d'ouvrage. donc هنايا كاينين هادو، ما عرفتش واش ادارات ولا شنو هما. مثلا هادو des départements، مثلا هذا département qualité، مثلا في les autres départements ما عرفتش. مثلا هذا c'est un département HSE، مثلا هذا عاوتاني département HSE، مثلا هادو ce sont هذا département تاع chef projet. donc مثلا نشوف مثلا تما هذاك عاوتاني اللي كاين تما، هذاك هو ال département تاع ال HSE حتى هو. donc صافي، هادشي اللي كاين، وتما كاين chantier. المهم هنايا الصراحة ما عرفتش شنو هو هادشي، هادي كاتبين عليها منطقة تخزين مؤقتة ولا ما عرفتش شنو هو. donc تما كاتبين تما ما عرفتش centre de formation. انا نشوفو ما عرفتش، تما بان ليا بحال كاينين الادوات ولا ما عرفتش اش هادشي هنايا. donc voilà، كيف ما كتشوفوا كاين casque، ما عرفتش داكشي. وهنايا راه هو دابا داك ال lycée هو اللي تبنى، هو هذاك اللي تما، هذاك هو ال lycée اللي تبنى، lycée français. وهنايا هذا هو ال département تا هو تاع HSE. بالنسبة ل HSE يعني hygiène sécurité environnement. donc voilà، هادشي اللي كاين هنايا. ديت دابا راه 3، كانوا déjà هما مشاو باش انهم يتغداو وداكشي كاع كامل. انا كنت بقيت هنا في ال bureau، donc ما مشيتش، صافي. كنت اصلا déjà جايب معايا الغداء وداكشي كاع كامل. بقيت كنحاول، دابا كنخدم واحد ال formation تاع Excel. donc هادشي انا اللي درت اليوم. صراحة اليوم ما درت شي حاجه، زعما presque ما درت والو، sauf انني كيف قلت لكم بقيت قاعد كندير، دابا كنخدم في واحد la formation تاع Excel، وعطاني l'ingénieur واحد ال chaîne فين غادي نشوف فيها ال calcul، المهم تاع البيطون داكشي كاع كامل، المهم داكشي تاع ال métré. و قال لي على اساس انني غدا خاصني نمشي لل chantier نشوف، ولكن خاصني نجيب معايا الصباط تاع ال chantier، alors que ال casque وال gilet وداكشي كاع كامل هما غادي يعطيوهم ليا. donc هادشي اللي كاين. انا دابا في le deuxième jour هنايا في ال stage. donc صافي قدرت باش انني ندخل ال chantier. كيف قلت لكم اصلا lycée déjà مبني، donc انا دخلت غير باش نشوف داكشي. هذا c'est un lycée français. المهم نوريكم هنايا شي des extraits. voilà، هادي واحد la salle polyvalente، ما عرفت صراحة شنو كيديروا فيها. دخلت من هنا غير باش انني نشوف. ما عرفتش شنو كاين هنا. السلام. قولوا لي واش حتى نتوما عندكم الحرارة بزاف؟ راه ما يمكنش، الموت تاع الصهد. انا normalement مشى l'ingénieur، المهم كلشي مشى باش يتغدى، انا كنبقى في البيرو كنتغدى تما. خرجت من البيرو جيت لواحد البلاصه، ما غاديش تثيقوا انا دابا فين جالس. الموت تاع الصهد، راه ما يمكنش، ما قدرتش نبقى تما. دابا في النهار الثالث، داكشي داز زعما كيف ديما. اليوم ما مشيتش لل chantier، بقيت غير في البيرو، بقيت كنخدم على هذيك ال formation اللي عطاني l'ingénieur. donc vraiment اليوم ما درت زعما ما جيتش كاع ال chantier، يلاه جيت لي غير دابا وجيت غير على قبل ال climat صافي. الصراحة زعما خاصني نعيد النظر في فكرة انني نخدم في ال chantier، كيبان ليا اخرتها غادي ندير بيرو مع راه ما يمكنش. عرفتوا راه كنقول لكم راه الحراره راه ما كتقدرش. بقيت حاولت ولكن والو والو. donc هادشي اللي كاين. هذا البارح كانت جات l'architecte وداكشي، شافت زعما الخدمة كيف غادي، بان لي زعما داكشي غادي مزيان، عطات des remarques بحال ما هكا صافي. donc نخليكم دابا، يا راه قربوا نيت باش انهم يدخلوا. يلا تهلا، bye. السلام، كي دايرين؟ كلشي مزيان؟ لقيتوني عاوتاني في البيرو. مشاو هذا مشاو يتغداو، انا تغديت صافي. ما غاديين يعاودو يجيو حتى ل3 صافي. هادشي اللي كاين. جالس كنت قاعد كنخدم شي حاجة في PC في ديك la formation نوريكم، وهادشي اللي كاين. ما زعما ما كاين حتى شي جديد والو. ديال la formation في واحد ال logiciel تاع هذا تاع la construction. مثلا هنايا كنتفرج في les vidéos كان عطاهم ليا l'ingénieur، وهنايا كنحاول انني نطبقهم بحال ما هكا. المهم هذا déjà كاين في ال logiciel. المهم بحال ما هكا، مثلا هذا مثلا par exemple نديرو contrôle Z، contrôle Z، contrôle Z. المهم مثلا نتسنى نحيدو هاد العجب اللي كاين، هادشي اللي درت انا هنايا خاصني نحيدو دابا. مثلا هذا انا ما عرفتش، المهم ها هو دابا. مثلا هذا انا بغيت نرجعو لبلاصتو، بغيت نرجعو لهنايا فين كان. المهم بحال ما هكا مثلا على هذا الشكل. دابا مثلا هذا انا اذا بغيت نحيدو من هنايا كنكليكي على هاد البلاصه. déjà انا كانت عندي واحد، المهم كنكليكي على هاد البلاصه، كانت انا déjà عندي هنايا في واحد كانت هاي هنايا، هادي كانت فيها déplacer les éléments. donc هاد déplacer les éléments كتمكنك باش انك déplacer هذا soit الفوق soit لتحت soit في الجنب. المهم يعني مثلا بحال ما هكذا غادي نحيدو. اذا هكا اذا بغيت نعرف مثلا انا هاد l'élément اللي حيدت، كنكليكيو على هاد mettre en surbrillance بحال ما هكا، ها هو باش يبان. هذه مثلا فاش تقدر انها تنفعنا؟ كتقدر انها تنفعنا مثلا في واحد الدار بغيتي تحيد مثلا واحد le mur ولا مثلا شي حاجة 3D، يعني باش تحيدها باش تشوف شنو في الداخل تاعها، كتقدر انك دير هاد la façon. غير في اطار الدردشة وصافي. دابا مثلا هذا، دابا مثلا تخيلوا عندكم واحد دار en 3D، يعني مثلا بغيتو ترسموا واحد الماكيت، غير بغيتي تبين داكشي مثلا اللي لداخل. مثلا كتحيد هاد ال mur مثلا اللي هنايا، المهم تحيد هاد ال mur مثلا اللي هنايا، تحيد les murs اللي في الجناب باش يبقى يبان لك غير داكشي اللي لداخل. بحال ما هكا كديبلاسي le mur، كديبلاسي داكشي اللي بغيتي déplacer باش يبان لك شنو كاين. المهم هادشي اللي كاين، ماشي هادشي اللي كاين، زعما هادشي اللي لقيتوني انا دابا قاعد كندير فيه وصافي. دابا قاعد كنتعلم لهذا، كنستغل نيت هاد la période اللي كتكون تحت الغداء، كنبقى كنحاول انني ن avancer فيه، وهادشي اللي كاين. صراحة ما كاين حتى شي جديد. الجفاف، الجفاف في الاخبار، الجفاف في كلشي. يلا نخليكم، تهلاو، bye.